السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ فيديو النهارده هقول لكم على 3 نصايح لما تيجي تعملوا اي معجنات. اول نصيحة هي انك تختبري الخميرة الاول بنص كوباية مية فترة ومعلقة سكر، وتسيبيها ربع ساعة، من 10 دقايق لربع ساعة. اول ما تعمل رغاوي اعرفي ان الخميرة كده ايه، شغالة وفعالة وبدأت ايه، تتفاعل وتطلع ثاني اكسيد الكربون، يبقى كده هتطلع لك معجنات ناجحه. طيب تاني نصيحه هو العجن الكويس جدا جدا جدا. بالذات ان المعجنات بتحتاج دقيق قوي، يعني نسبه الجلوتين فيه من 11.5 ل 13، وده بيبقى الدقيق الخاص بالمعجنات والمخبوزات يا حبايبي، علشان لما نيجي نعجن الجلوتين يتفاعل ونحس بالمطه بتاعه الايه، المخبوزات. تالت نصيحه ودي اهم حاجه، انك ما تخليش العجينه يابسه. يعني ايه ما خليهاش يابسه؟ يعني اخليها بتمط، بتلزق حاجه بسيطه بس ما بتلزقش في ايدي، بتمط كده زي اللبانه. دي تضمن لك ان المعجنات هتطلع طريه وهشه. بس كده، يا رب اكون فدتكم. ما تنسوش تدعموني القناه وتعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.